Coucou بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم جبت لكم شهيوه جديده، جبت لكم هاد الخبيزات معمرين كما كتشوفوا، جاو غزالين وسريعين، درتهم حتى 10 ديال الليل ودغيا وجدوا. ايوا يلاه تبعوا معايا الطريقة. المهم قبل ما نبداو الطريقة حاولوا ديروا لي اشتراك في القناة و j'aime و commentaire. هانتوما هنا شديت مقيله ديالي، درت فيها الزويته الرومية، شلطت واحد البصيله ودرتها حتى هي في المقله. هنا فليفله كما كانت خضراء حمراء صفراء اللي كان، حتى هي قطعتها بنفس الطريقة وضفتها على داك البصيله اللي درت. هنا الكفتة واخا congelée كنديرها هنايا بهاد الطريقة، كنديرها رقيقه غير كنشعل عليها البوطه واحد شوية دغيا كتطلق. هانتوما غادي تشوفوا كيفاش. هنا درت شوية ديال الملحة، شوية ديال التحميره، بزار، سكينجبير. هنا كندير شوية ديال الحار، ما كنبغيش نكثر على وديت الوليدات. هنايا درت الفرص ودرت شوية ديال القمح غير باش يجيو شوية حرشين. درت الملحة، درت هنايا خمارة، شوية ديال الخميره. اللي ما عندوش الخميره حبوب يقدر يستعمل الخميره معجونه. هنايا درت شوية زيت البلدية، شوية ديال العسل غير باش يعطيني داك اللون التحميره. وهنايا زدت شوية ديال الزعتر محكوك. هنايا راه كما كتشوفوا الكفتة هي طلقات حتى قبل ما البصله تبدا تشحر. هاد الطريقة ديال الكفتة راه كنديرها مزيانه معتمدة، يعني واخا ما نجبدهاش من ال congélateur كتطلق دغيا. هنايا بعد ما تشحرات غير واحد شوية زدت عليها شوية ديال خيزو محكوك. كتعجبني بداك خيزو محكوك، كيعطي واحد التعسيله زوينة. هنايا كنزيد شوية الزعتر محكوك عاود حتى في الحشوه، كيعجبني كيجي زويون، كيجي المذاق ديالو رائع. وهنا زدت شوية ديال الفرماج، اللي بغى يدير حتى الفرماج مثلثات كيديرو راه حتى هو كيجي زويون. هنايا العجينة ديالي واجدة، خليتها كتطلق واحد شوية. وهنا كنبدا نطلق خبيزات وكنجمعهم. اللي بغى يدير على شكل باكيط راه كتجي عاوتاني على شكل باكيط زوينة. صافي هام هادو ربعتهم بحال الرغيفات، وهادو درتهم كويورات وخليتهم يخمروا. من بعد ما كيخمروا هاد الخبيزات ديالي كنشد واحد البيضة كندير معها شوية نيسكافي غير باش كيتحيد داك الزفوريه البيض، وكندهنها وكندير شوية السانوج. الا بغيتو تشرطوهم شرطوهم، ما بغيتوش صافي. المهم ها نتوما راهم طابو كيتحمروا كيطيبوا دغيا، راه ما كياخذوش الوقت بزاف، 15 دقيقة كتلقايهم طابو. شوفوا التحميره جات يا سلام. وهنا درت معاهم واحد العصير ديال التوت، جا حتى هو غزال الصراحة. رافقته بهاد الخبيزات، قلت بلاش ما نبقاو اتاي اتاي اتاي. حتى هو جا صراحة عصير رائع، هانتوما كما كتشوفوا خاتر وزوين. وبالصحه والراحة، وشكرا على التتبع.